لازم نروح عند خطيبتك دلوقتي يعني. يا عم هنروح نقعد شويه نشرب الشاي وخلاص. شاي ايش وقت في الحر دي؟ وبعدين حد بيخش على حد بمروحه يا بيه؟ يا ابني انا جايب له مروحه عشان النور بيقطع يهوى عن نفسه. ده مروحه بتشتغل الكتروني. شغلها كده. شغل تهوى عليا عشان اساسا ده هي بايظه ومالهاش لازمه. شغل للوش. شغل كده. هات هنا كده في الحته دي. ايوه ايوه شغل كده عشان خاطر دخلنا بتنكله سكر احسن من البتاع اللي انت يا ده هيفرح بالمروحه قوي. هو الكهرباء بتيجي ايه؟ هوي هوي عشان بدل ما ياخدوها هم عليه كذا عن كذا واخلي المروحه لامك احسن. لا مش عايزاها دم. كسرت ورانا اقول له احنا طالعين بالمروح. هتقول له امه دم ما بتصدق. يا ده هوي يا ده هوي للوشك يا بايا يا ده هلوش اللي جاب. انت مش عارف انت شارينا شاريه يا اخي ولا اللي رايح تجيب لي. انا اساسا ما بحبش البت دي وانت اللي غاصبنا عليا. ما انا هعمل ايه؟ شاد الجحش مش راضي يمشي يبدا والجحش اساسا مش عايز يروح. ايه الجحش؟ يلا ما نروحش. تيجي نعوض بس يقولوا علينا حاجه. يا عم اسكت ولا يقولوا بقول لك نشوف لك واحده خيره. يلا انا ناخد المروحه هتشغلها احسن. يلا عايز بنت كده عاود تاني